الحمد لله الذي بحمده يستفتح القرآن، الحمد لله على تلاوة القرآن، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد ما في كتابه، والحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله على نعمة الصيام والقيام، الحمد لله على نعمة ختم القرآن، الحمد لله حمدا لا ينفد أوله، والحمد لله حمدا لا ينقطع آخره، الحمد لله المبدئ المعيد، الحمد لله الغني الحميد، نحمده وهو أهل الحمد والتحميد، ونمجده وهو أهل الثناء والتمجيد. سبحان من هو في جلاله عظيم.